السلام عليكم شباب. هذا برج فارغ، برجي. هذا البرج مالتي. هاي زوري. هاي الطيارة مبيضة، هذا الطيارة هم مبيضة. هاي بيضة، وهنا يردون يبيضون طيور، وهنا يردون يبيضون طيور، وهنا يردون يبيضون. خليني اشوفكم الطيور مالتي. كانت هاي الطيور كلها تطير علي، بس انا وقفت اريد ازققها. وقفت جناحها اريد ازققها، وهسه ما طلع نسلهن هيك النسل مالهن، بس يكبر نسلهن واطير بيهن. نو هذين اللي احكيلكم عليهن. هاي الشعلة بس والذبت البيضة هاي بالصندوق، وهذا البصراوي هذا لوتو لعب. هذا مدتين حنسل هسه بس يكبر اطيره لكم. هذا الارفيلاكتن، وهذا الكهلي. هاي الكهلي العاشرة والتاسعة والثامنة مجرورة من هذا الجناح، والعاشرة والتاسعة والثامنة من هذا الجناح هم مجرورة. وطيرت عليه ويطير وطير قوي، بس هسه هم جريته. عندك هذاك هسه جابكم اياه. هذا الاول واحد واقف على الكاشية، هذا كان يشرد ساعتين ثلاثة. زوجته طيرة وشريته بطيرته وروحه، وطيرته تخبل وغالي اشتريته. راحت طيرته، ظل هو بالقوات وقفت عليه وخليته ما يرجع يشرد، يدور على اهله. هذاك الفرخ في صفار، ذا كان زققته. وهذا جبته خذيه الشهر كامل اطير بيه بدون طيارة. ثاني يوم فتحته وظليت اطير بيه. هاي طيرته مدير رصاصي، طيرت هذه. وهاي الطيور. وذاك شوفكم ذاك الطير تاع ذاك التار صعد له طيور يجي كذبه. هاي طيور ساعد دققها. انا كانت عنده هواي طيور بس بعته، كنت هنا مصعد الطيور بس نزلتها. ناس ستارتنا ناصية. صوت الجو هم احسن الحين.